السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فنستكمل أيها الأحبة ما بدأناه من التعليق على متن مسائل الجاهلية للإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. قال رحمه الله: المسألة 75 دعوتهم إياهم إلى الكفر مع العلم. انتهى كلامه. المراد بقوله رحمه الله في هذه المسألة أن أهل الجاهلية يدعون الناس إلى الكفر مع العلم، يظنون أنهم ينصحون، يأتونهم بطريق النصيحة ويدعونهم إلى الكفر مع علمهم بضلالهم وبكفرهم. فكذلك دعاة الضلالة اليوم، نسأل الله العفو والعافية، لا يأتون الناس بالدعوة إلى الشر المكشوف، إنما يأتون بطريقة مزينة مزخرفة محسنة ليوقعون الناس في الباطل. فينبغي أن نحذر من هذه الطريقة التي هي من مسائل الجاهلية. قال: المسألة 76 المكر الكبار كفعل قوم نوح. انتهى كلامه. مراده أيها الأحبة من هذه المسألة أن المكر الشديد لتثبيت الشرك ودفع الحق، فهم يستخدمون إيصال المكروه بالطريقة الخفية لإيقاع الناس في الشرك، إما بالمكر الحسن وإما بالمكر السيء. فالمكر الحسن أو المكر السيء هو الحيل الخفية لإيصال الشر للناس حتى يقعوا فيه، فيحسنون القبيح ويقبحون الحسن وما أشبه ذلك. وأيضا لا زال على هذا الأمر دعاة من دعاة الضلالة يزينون الباطل ويحسنونه ليقع فيه الناس من حيث لا يشعرون. طيب، المسألة 77 اقتداء بمن لا يصلح للقدوة. هذا هو مراد المصنف من إرادة لهذه المسألة. قال: إن أئمتهم إما عالم فاجر وإما عابد جاهل، كما في قوله: وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون، وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا وتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم بعند ربكم أفلا تعقلون، أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أمانيا وإنهم إلا يظنون. انتهى كلامه رحمه الله. فمراده أن أهل الجاهلية يقتدون بمن لا يصلح للقدوة، وأما أهل الإسلام فقدوتهم النبي صلى الله عليه وسلم، لا أحبار ولا رهبان يضلون الناس ولا دعاة ضلالة ولا غير هؤلاء، إنما القدوة لأهل الإسلام هو محمد صلى الله عليه وسلم. أما غيره من أهل الضلالة فهم إما يحرفون وإما يمكرون وإما يزينون حتى يوقعون الناس في باطلهم وفي شبههم، نسأل الله العفو والعافية. كذلك المسألة 78 قال: دعواهم محبة الله مع تركهم شرعه، فطالبهم الله بقوله: قل إن كنتم تحبون الله. انتهى كلامه. مراده أن أهل الجاهلية يتناقضون في المحبة، يدعون أنهم يحبون الله ويدعون أنهم يتبعون ما أنزل الله جل وعلا، فإذا طالبتهم ببينة وإذ بهم ينقطعون. فمن ادعى محبة الله جل وعلا هاتوا برهانكم، ما دليلكم على هذه المحبة؟ فإن اتبعوا اهتدوا فهؤلاء محبون صدقا، وأما إن كانوا يقولونها بلسانهم ويخالفون بحالهم فهذه لا تنفعهم عند الله جل وعلا. فهم قالوا نحن أبناء الله وأحباؤه، فلذلك عاتبهم الله عز وجل: فلم تكفرون أنبياء الله كنتم صادقين، إلى غير ذلك من الآيات. طيب، المسألة 79 قال: تمنيهم الأماني الكاذبة، كقولهم لن تمسنا النار إلا أياما معدودة، وقولهم لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. انتهى كلامه. مراده أن أهل الجاهلية يعتمدون على الأمان الكاذبة، فهم حتى يدعون لأنفسهم مجال في الباطل وفيما هم عليه، قالوا أن النار لو دخلوها فلن تمسهم إلا أيام معدودة ثم يخرجون، وقالوا أصلا الجنة ما يدخلها إلا من كان على اليهودية والنصرانية، أما من خالف اليهودية والنصرانية فلن يدخل الجنة. هذه أماني كاذبة، أماني هم يزعمون أنها سوف تحصل لهم، ولذلك اعتمدوا عليها
فتمادوا في باطلهم وتمادوا في ضلالهم وتمادوا في غيهم، نسأل الله العفو والعافية. طيب، المسألة 80: اتخاذ قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجد. انتهى كلامه، يعني أنهم غلوا في الأشخاص. وانتبهوا إلى أن ستأتي معنا بعد المسألة التي تليها قريبة منها، لكن هذا غلوهم في الأشخاص، ومر معنا خطر الغلو في الأشخاص وخطر الغلو في العبادة، وأن الغلو مذموم على لسان النبي صلى الله عليه وسلم. فهم يأتون إلى قبور الصالحين وقبور الأنبياء ويعبدونها ويتقربون إلى الله جل وعلا عندها. إذن دين أهل الجاهلية مبني على اتخاذ الأولياء والصالحين أربابا من دون الله جل وعلا، فيأتي إلى القبر فيعبد من دون الله عز وجل، فهذا كفر. أما إذا قال العبادة مشروع عنده ولها مزية فهذه بدعة ووسيلة من وسائل الكفر. قال: المسألة 81: اتخاذ آثار أنبيائهم مساجد كما ذكر عن عمر. انتهى كلامه. مراده الغلو في الآثار، قبل قليل الغلو في الأشخاص، أما هذه المسألة فالمراد الغلو في الآثار، فيتخذون آثار الأنبياء مساجد يصلون عندها ويتبركون بها وما أشبه ذلك. ولا زال هذا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم. تجد هناك من يتبرك بغار حراء وجبل ثور وجبل ما يسمى بجبل الرحمة في عرفات إلى غير ذلك، فهذا من طرق أهل الجاهلية ومن مسائل أهل الجاهلية التي ينبغي أن يجتنبها المسلم ولا يقع فيها بأي حال من الأحوال. المسألة 82: اتخاذ السرج على القبور. انتهى كلامه. بمعنى أو مراده بهذه المسألة أنهم يعملون وسائل تؤدي بهم إلى الشرك، فهم يسرجون القبور وينيرونها ويبنون عليها وما أشبه ذلك، وكل هذا من البدع. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال: لعن الله زائرات القبور والمتخذين عليها المساجد والسرج، ملعونين على لسان النبي صلى الله عليه وسلم من أنار القبر أو من أكثرت الزيارة للقبور. فلذلك هذه مسألة خطيرة تجدها منتشرة في كثير من بلاد العالم الإسلامي. تجد بعض المقابر مزينة ومنورة وكأنك في مكان عام ليست في مقبرة، فلا يجوز أن تنار القبور ولا أن توضع لها الفوانيس ولا الكهرباء وما أشبه ذلك، لأنه من وسائل الشرك ومن الأمور المبتدعة. المسألة 83: قال: اتخاذ القبور أعيادا. انتهى كلامه. مراده أنهم يعكفون على القبور، لأن العيد ما يعتاد ويعود كل عام، فهم اتخذوا قبور الأنبياء وقبور الأولياء وقبور الصالحين أعياد، فتجدهم يأتون عندها يتبركون بها، يذبحون عندها، ولهم طقوس عند هذه المقابر وعند هذه القبور، ويظنون أنها تنفع وتضر من دون الله جل وعلا. وكلنا يعلم هذا الرجل الذي جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال أنه نذر أن ينحر إبلا ببوانة، اسم موضع، فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: هل كان فيها من وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ قالوا لا. قال: هل كان فيها عيد من أعيادهم، أي اجتماع يجتمعون فيه؟ قالوا لا. قال: أوفي بنذرك، إلى نهاية الحديث. الشاهد أن النبي صلى الله عليه وسلم لو كان هذا الأمر مشروع في بوانة، أن يذبح الإبل ينحر الإبل في بوانة، فسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن هذا الموطن: هل في قبور تتخذ عيادا يعتاد أن يذبح عندها أو ما أشبه ذلك؟ قال لا. قال: أوفي بنذرك. لو كان فيه قبر لنهاها النبي صلى الله عليه وسلم. المهم أن ننتبه من هذه المسألة الخطيرة التي وقع فيها كثير من أبناء المسلمين في أنحاء العالم، نسأل الله يهديهم إلى رشدهم. المسألة 84: الذبح عند القبور. انتهى كلامه. مراده أنهم يتقربون بالذبح عند القبر، ونقول إن كان تعظيما للقبر فهذا شرك أكبر، وإن كان تعظيما لله لكن فعله يظن أنه مشروع فهذا بدعة ووسيلة من وسائل الشرك. فلذلك لا تذبح عند القبر، بل يذبح لله عز وجل في أي مكان. طيب، المسألة 85: قال: التبرك بأثار المعظمين كدار الندوة وافتخار من كانت تحت يده بذلك، كما قيل لحكيم بن حزام:
بعت مكرمة قريش، فقال ذهبت المكارم إلا التقوى. مراده رحمه الله من هذه المسألة أن أهل الجاهلية يحتفظون بآثار المعظمين، فما كان عندهم عظيم في جاهه في شأنه في ماله يحتفظون بآثارهم حتى يتبركون عندها ويعظمونها وما أشبه ذلك. وذكر المصنف يعني ما حصل من حكيم بن حزام حينما باع دار الندوة. تعلمون أن دار الندوة كانت هي ليش؟ الموضع الذي يجتمع فيه كبار قريش لإدارة شؤون القبيلة، فيجتمعون في هذه الدار. فلما جاء الإسلام وتفرق الناس عن هذه الدار ودخلوا في دين الله جل وعلا كانت تحت يد حكيم بن حزام، ثم باعها في عهد معاوية لتوسعة المسجد، فلاموه قالوا بعت مكرمة قريش، يعني اللي كانوا يجتمعون فيها ويكررون وما أشبه ذلك. ذهبت المكارم إلى التقوى، خلاص ترك ما هنالك. أعزنا الله بالإسلام، أعزنا الله بالتقوى بالدين. أما هذه الآثار التي تبقى عند الناس فهي لا تزيدهم إلا بعدا وحزنا وما أشبه ذلك. يعني بعض الناس إذا مات الميت يترك له آثار عنده، إما سيارته، إما صورته، إما محفظته، إما ثوبه، فتجده يبقى عنده في البيت يجدد له الأحزان ويجدد له المواجع وما أشبه ذلك. لا، ابتعد عن هذه الآثار لأنها لا تنفع ولا تضر. طيب، المسألة 7 و8 و9 و80 وكذلك 90. قال: الفخر بالأحساب، والطعن في الأنساب، والاستسقاء بالأنواء، والنياحة على الميت. موجودة ولا ما هي موجودة؟ فيه، لا زالت هذه في أمة محمد صلى الله عليه وسلم. فتجد أو مراد المصنف من إرادة لهذه المسائل أن هذه لا زالت باقية في أمة محمد صلى الله عليه وسلم. فالفخر كما قال صلى الله عليه وسلم: 4 في أمتي من أمور الجاهلية لا يتركونهن: الفخر بالأحساب، والطعن في الأنساب، والاستسقاء بالنجوم، والنياحة على الميت. الفخر بالأحساب يفتخر الإنسان بأمجاد آبائه وأجداده، ويفتخر: نحن آل فلان وغزينا وحاربنا وفعلنا وتركنا، صح ولا لا؟ هذا فخر بالأحساب، نسأل الله العفو والعافية، التي أبطلها الإسلام، ولذلك نهى عنها الإسلام. الطعن في الأنساب، كان يقول فلان ما له أصل أو ليس قبيلي أو ما أشبه ذلك. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ولا لتفرقوا؟ لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. لا فخر لمسلم على أعجم إلا بالتقوى، كما قال حكيم بن حزام: تركت المكارم إلا التقوى. فالمتقي لله عز وجل هو أكرم وأشرف من صاحب الحسب والنسب والجاه اللي ليس له تقوى ولا إيمان ولا وزن عند الله جل وعلا. وذلك جاء في الحديث: من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. فانظر أبو لهب عم النبي صلى الله عليه وسلم وينه؟ في النار. وسلمان فارس وصهيب الرومي وبلال الحبشي في الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم. الاستسقاء بالنجوم، اعتقاد أن المطر ينزل من تأثير طلوع النجم أو غروبه، وهذا من دين وديدن الجاهلية. المطر إنما هو بإرادة الله عز وجل، هو الذي ينزل غيثا بعد ما قنطوا وينشر رحمته. ليست للنجوم علاقة، لكن الله هو الذي يرسل السحاب، وهو الذي يصرف الماء بين خلقه بقدرته وحكمته سبحانه وتعالى. قد يكون النجم موجود ولا ينزل مطر، وقد يكون ما هو موجود وينزل المطر بحكمة الله وقدرته جل وعلا. النياحة على الميت، والمراد بها رفع الصوت عند موت الميت جزعا وتسخطا وذكر محاسن الميت، انه كان فيه وكان شجاع، كان كريم، كان إلى آخره، بما يفعل الآن في بعض البلاد الإسلامية من بعض المسلمين. فهو كبيرة، أي النياحة كبيرة من كبائر الذنوب، لأنها من أمور الجاهلية، والواجب الصبر والاحتساب عند نزول المصائب. طيب، المسألة 91. قال: إن أجل فضائلهم البغي، وقد ذكر الله فيه ما ذكر. انتهى كلامه. يعني مراده أن قيام أهل الجاهلية ومجتمع أهل الجاهلية على البغي: انصر أخاك ظالما أو مظلوما، وما أنا إلا من غزية إن غزت غويت، وإن ترشد غزية أرشد، وأحيانا على بكر أخينا إذا لم نجد إلا أخانا. فمجتمعهم قائم على البغي والظلم والعدوان وما أشبه ذلك. عفوا، انصر أخاك ظالما أو مظلوما، هذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، لكن اللي أردت أن أذكره: وأحيانا على بكر أخي إذا لم نجد إلا أخانا.
يعني معهم عليهم. أهم شيء أن تقوم الحروب، يقوم البغي، يقوم الظلم وإلى غير ذلك. طيب، لكن الله عز وجل قال المصنف ذكر الله فيه ما ذكر من إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي إلى غير ذلك من الآيات العظيمة. طيب، المسألة 92 إن أجل فضائلهم الفخر ولو بحق فنهي عنه. انتهى كلامه. قبل شيء قد يكون الفخر بالأحساب بحق، يعني فعلا هو من قبيلة ومن أصحاب جاه، لكن المصيبة إذا كان يفتخر بنسبة بقبيلته وهو ليس على حق، فهذا هو مراد المصنف. فينبغي للإنسان أن يترك الافتخار بالأحساب والأنساب سواء كان بحق أو بغير حق، لأن هذا لا يجوز وهو من أمور الجاهلية. طيب، كذلك قال 93 أن تعصب الإنسان لطائفته على الحق والباطل أمر لا بد منه عندهم، فذكر الله فيه ما ذكر. أيضا هذا يعني يبين خطر التعصب للقبيلة والتعصب للأسرة والتعصب للطائفة، أيا كان التعصب فهو ممقوت، فهو عندهم أمر لا بد منه، وذلك يعاب الذي ما يتعصب لقبيلته أو يتعصب لطائفته أو يتعصب لأمره أو لا يتعصب لشيء من أمره، فذمهم الإسلام على هذا الأمر. والله جل وعلا قال ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. فانظر إلى منهج الإسلام ومنهج الجاهلية، فهم يتعصبون بحق أو بغير حق، بحق أو بباطل، المهم أن الإنسان لا يناله كما يقولون يعني سوء الكلام أو قاله أو ما أشبه ذلك، بأنه لم يتخذ موقف مع طائفته أو مع قبيلته أو مع عسرته أو مع جماعته حتى لو كان على باطل وعلى إثم. المسألة 94 قال أن من دينهم أخذ الرجل بجريمة غيره، فأنزل الله ولا تزر وازرة وزر أخرى. فمثلا اقتتل شخصان، هذا من قبيلة وهذا من قبيلة، فتأتي قبيلة المقتول ويقتلون الرجل من قبيلة القاتل حتى ما له ذنب ولا له علاقة في الموضوع، فهم يرون أن النصرة أن تأخذ من قبيلة القاتل ولو لم يكن له علاقة بالموضوع، وهذا من البغي وهذا من الإثم. والله عز وجل يقول ولا تزر وازرة وزر أخرى، فأبطلها الإسلام وجاء بأحكام القصاص والديات كما هو مبين في كتب الفقه. فالحاصل أن من أمورهم الاعتداء يعني بحق أو بغير حق. طيب، المسألة 95 قال تعيير الرجل بما في غيره، فقال أعيرته بأمه إنك امرؤ فيك جاهلية. انتهى كلامه. يعني يريد أن يبين أن من مسائل الجاهلية استنقاص الرجل بغيره. فهذا الحديث أعيرته بأمه هذا في قصة أبي ذر رضي الله عنه لما قال في واحد من أفاضل الصحابة قال له يا ابن السوداء، لأن أمه كانت سوداء، فقال أعيرته بأمه إنك امرؤ فيك جاهلية. فتعير الشخص بما ليس فيه من أمور الجاهلية التي ينبغي أن ننتبه منها ونحذر منها، وهذه منتشرة للأسف، أقول هذه منتشرة في مجتمعاتنا. تجد الناس يعير شخص بسبب جريرة جراه أحد أقاربه أو أجداده السابقين، فيقول والله فلان ولد فلانة أو جده اللي فعل كذا أو أباه اللي فعل كذا أو ما أشبه أو أبوه اللي فعل كذا. ينتبه مثل هذه المسائل لأنها من أمور الجاهلية. طيب، المسألة 96 قال الافتخار بولاية البيت، فذمهم الله بقوله مستكبرين به سامرا تهجرون. انتهى كلامه. مرادهم أنهم يفتخرون بأعمالهم الطيبة، والإسلام لا يريد الفخر بهذه الأعمال. هم يفتخرون بقيامهم على الحج وإطعام الحاج وتيسير سبل الحج والرفادة والسقاية وغير ذلك من مسائل الحج، فيفتخرون بها، لكن الله ذمهم وقال مستكبرين به، أي بولاية البيت وخدمته تتكبرون على الناس وترون أنفسكم أن لكم ميزة عن غيركم وأنتم تهجرونه
وتشركون بالله جل وعلا، كما قال في الآية الأخرى: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله. يعني لا مقارنة بين من أطعم الطعام وقام بالسقاية والرفادة وبين من آمن بالله جل وعلا. هذا يطعم وهو كافر، لكن هذاك مؤمن لكنه ما قام على خدمة البيت، فليست هي بحد ذاتها فخر، لأنها ليست مبنية على محبة الله جل وعلا. فلا يتكبر الإنسان بأعماله، إنما الفخر بتقوى الله جل وعلا. كذلك المسألة 97 قال: الافتخار بكونهم ذرية الأنبياء، فأتى الله بقوله: تلك أمة قد خلت لها ما كسبت. مراده أن أهل الجاهلية يفتخرون بأنسابهم أو انتسابهم إلى الطيبين من أجدادهم. يعني كل إنسان يقول أنا ابن فلان أو جدي فلان، حتى لو كان نبي. يعني شوف أبو لهب من آل البيت ومع ذلك في النار. فكونك تنتسب إلى نسب شريف أو ما أشبه ذلك، فهذا أيضا لا ينفع عند الله جل وعلا، وهو من أمور الجاهلية التي حذرنا منها الإسلام. تلك أمة قد خلت، لها ما قدمت ولها ما بذلت ولها ما ماتت عليه، وأنتم كذلك لكم ما كسبتم. فكونوا على الهدى، على الصراط المستقيم، تمسكوا بعروة الله الوثقى حتى بإذن الله جل وعلا تدخلوا الجنة. طيب، المسألة 98 قال: الافتخار بالصنائع كفعل أهل الرحلتين على أهل الحارث. مراد المصنف أن بعض الصناعات أو بعض الأعمال يفتخر بعضه على أهل بعض، فيقول: نحن أهل تجارة وأنتم أهل حرث، أنتم أهل رعي، كما هو موجود عندنا. فيعاب بعض أهل الصنائع ويزدرون وينقص من مكانتهم، وهذه للأسف منتشرة في بعض المجتمعات، وهي من أمور الجاهلية التي لا زالت في أمة محمد صلى الله عليه وسلم. لأن المسلم أخو المسلم لا يحقره، لا تحقر المسلم بسبب صنعته أو بسبب نسبه أو بسبب أمر مباح فعله، وأن تفتخر بتجارتك أو بما أنعم الله جل وعلا به عليك. فأهل قريش كانوا يفتخرون بالتجارة على أهل الصنائع وأهل الحرف التي يرون أنها دنيئة. طيب، المسألة 99 قال: عظمة الدنيا في قلوبهم كقولهم: وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. مراده أنهم ينظرون الدنيا نظرة إعجاب، وكما مر معنا في المسألة اللي ذكرناها الاغترار بالدنيا. فهم من اغترارهم بالدنيا يقولون: لماذا لم ينزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم؟ لماذا نزل على محمد؟ فنسأل الله العفو والعافية. القريتين أي مكة والطائف. فهم يريدون هذا القرآن أن ينزل في الوليد بن المغيرة أو حبيب بن عمرو الثقفي حتى يؤمنوا، حتى يسلموا. يريدون أن يشارك محمد صلى الله عليه وسلم في النبوة والرسالة. فيقول: لو كانت هذا القرآن أو هذه النبوة والرسالة في الوليد أو حبيب بن الثقفي لآمنا، لكن بما أنها في محمد فنحن وإياهم كفر سيرهان، أطعموا فأطعمنا، سقوا فسقينا، فخرج منهم نبي، من أين يأتي لنا نبي؟ فانظر إلى إعجابهم بالدنيا واغترارهم بها، صدهم عن الدخول في الإسلام وفي الدين الحنيف. المسألة 100 التحكم على الله، كما في الآية السابقة اللي هي إيش؟ وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. هذا تحكم الله عز وجل، له الحكمة، والله يعلم من يصلح، الله أعلم حيث يجعل رسالته، كما أخبر بذلك تعالى: كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا، إلى غير ذلك من الآيات. المهم أن أهل الجاهلية يعارضون حكمة الله عز وجل بآرائهم الفاسدة القاصرة. المسألة 100 بعد 100 ازدراء الفقراء. فقال الله: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. فيزدرون الفقراء لفقرهم ولضعفهم ولمسكنتهم ولحاجتهم، فيقولون أنهم اتبعوا الأنبياء واتبعوا المرسلين نظرا لأن دينهم ضعيف، فهم من ضعفهم دخلوا في هذا الدين الضعيف. أما نحن أصحاب القوة، أصحاب الملك، أصحاب المال، أصحاب الجاه، لا ندخل في هذه الديانات ولا في هذه الأمور، والسبب احتقارهم للفقراء. فننتبه من احتقار الفقراء، لأنها خصلة من خصال أهل الجاهلية.
المسألة الثانية بعد 100 رميهم أتباع الرسل بعدم الإخلاص وطلب الدنيا، فقال الله ما عليك من حسابهم من شيء. إذن يريد يبين رحمه الله أن أهل الجاهلية يتهمون أهل الإسلام أو الإيمان في نياتهم ومقاصدهم، ولذلك جاء في القرآن ما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على الله، على لسان نوح وهود وصالح وشعيب ولوط وغيرهم ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. فليسوا طلاب دنيا، إنما هم طلاب آخرة، يريدون أن يخرجون الناس يهدون الناس، فحتى يصدون أهل الجاهلية عن هذا السبيل قالوا لا، هذول يبغون جاه، يبغون دنيا، يبغون أعراض من أعراض الدنيا، نسأل الله العفو والعافية. وفرعون لما جاء موسى قال لتكون لكم الكبرياء في الأرض، أنت ما تبغون دعوة، لا تبغون تأخذون الملك وتتكبرون في الأرض. طيب، المسألة الثالثة والرابعة والخامسة والسادسة والسابعة والثامنة بعد 100 قال الكفر بالملائكة والكفر بالرسل والكفر بالكتب والإعراض عما جاء عن الله والكفر باليوم الآخر والتكذيب بلقاء الله. يعني يريد أنهم كفروا بأصول الإيمان، ومثل على أصول الإيمان بهذه الأشياء. لماذا؟ لأنها من علم الغيب، ما تدرك بالعقول ولا بالحواس، ما نشوف الملائكة، ما نشوف اليوم الآخر، ما نشوف ما في القبر أبدا. فلذلك الله عز وجل مدح أهل الإيمان في أول القرآن، قال هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. فذلك احمد الله جل وعلا أنك آمنت بهذا الغيب، آمنت بالملائكة، بالكتب، بالرسل، باليوم الآخر، بالحساب، بالعذاب، بالجنة، بالنار. لكن أهل الجاهلية كذبوا بها فصدوا عن سبيل الله عز وجل، فكفروا بأصول الإيمان. طيب، المسألة التاسعة بعد 100 التكذيب ببعض ما أخبرت به الرسل عن اليوم الآخر، كما في قوله أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه، ومنها التكذيب بقوله مالك يوم الدين، وقوله لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، وقوله إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. منهم من يكفر باليوم الآخر جملة، قالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت وما نحيا، خلاص إذا متنا خلاص ما عاد فيه، فكفروا بليش؟ باليوم الآخر جملة واحدة، ما عندهم إيمان باليوم الآخر. ولكن بعض منهم لا، يقول نبعث، لكن أنكر بعض الأشياء في اليوم الآخر. بعضهم جحد الحساب، بعضهم جحد وزن الأعمال، بعضهم أنكر الجنة وأنكر النار، منهم من كفر ببعض التفاصيل، وهكذا. فالمهم أن أهل الجاهلية كفروا باليوم الآخر إما بالجملة أو ببعض الأشياء، ولكن أهل الإسلام لا، يؤمنون باليوم الآخر جملة ويؤمنون به على التفصيل كما هو مبين في كتب العقائد. طيب، المسألة العاشرة بعد 100 قتل الذين يأمرون بالقسط من الناس. قتل الذين يأمرون بالقسط من الناس، مراد المصنف أنهم يعتدون على دعاة الحق، فلذلك جاء في اليهود قتلوا أنبياءهم، قتلت الأنبياء، إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. فهم حتى يصدون عن سبيل الله قتلوا أنبياءهم حتى لا يدخل الناس في دين الله جل وعلا، نسأل الله العفو والعافية. فلذلك ننتبه من أن نصد عن الحق، إما بألسنتنا، إما بأقوالنا، إما بأفعالنا، لا، نتبع ما أمر الله عز وجل ونأمر بالقسط وندعو بالعدل، ويصبر الإنسان ويحتسب في سبيل دعوته وإخراج الناس من الظلمات إلى النور. المسألة 11 بعد 100 الإيمان بالجبت والطاغوت. يريد أن إيمانهم باطل. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت. ما هو الجبت؟ قيل هو السحر، وقيل الشيطان. وأما الطاغوت فهو ما تجاوز به حده من معبود أو متبوع أو مطاع، فكل ما تجاوز به العبد حده من متبوع أو معبود أو مطاع فهذا يسمى طاغوت. ونعلم كيف كان سبب نزول هذه الآية، حيث أن اليهود كانوا بالمدينة لما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم وعقد معهم المعاهدة على ألا يقاتل المسلمين وأن يدافعوا عن المدينة، وأعطوا العهد على ذلك.
فلما ضاقوا بالنبي صلى الله عليه وسلم وضاقوا بالصحابة ورأوا أن الإسلام بدأ ينتشر وينمو بفضل الله جل وعلا، ذهب سادات اليهود إلى قريش يستنجدون بهم ويستنصرون بهم على النبي صلى الله عليه وسلم، وأرادوا أن يقاتلوا النبي عليه الصلاة والسلام ويتحالفوا مع كفار قريش، فقالوا أنتم أهل الكتاب وتعلمون من الأفضل، نحن ولا محمد؟ فقالوا بل أنتم أفضل مما عليه محمد، إلى غير ذلك. فنزلت هذه الآية: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون الذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. فالمهم أن الجاهلية يؤمنون إيمانا باطلا بهذه الشياطين وهذه الطواغيت. بعض الناس الآن في أمة محمد صلى الله عليه وسلم من يؤمن بالسحرة ويعتقد فيهم أنهم يعلمون الغيب وأن لهم أمر في التحكم في الخلق وفي السماوات وفي الأمر وفي النهي، فيخافهم من دون الله جل وعلا، نسأل الله العفو والعافية. وهذا من الإيمان الباطل المذموم الذي نهينا عنه. طيب، المسألة 12 بعد 100: تفضيل دين المشركين على المسلمين، كما جاء معنا في قصة الآية التي قبل قليل، فضلوا دين كفار قريش الباطل الوثني على دين محمد صلى الله عليه وسلم. طيب، المسألة 13 بعد 100: لبس الحق بالباطل، يعني أن أهل الجاهلية يخلطون الحق بباطل ليقبل الباطل، يخلطون الحق بباطل ليقبل الباطل. فهذه عادة اليهود وعادة النصارى وعادة أهل الانحراف والزيغ، ما يأتي باطله مباشرة، لا، يأتي به ملبس محسن مزين حتى ينطلي على بعض من لا علم له ولا خلاق له، فيدخل في هذا الباطل فيقع في الزيغ والانحراف ويتبع ما كان عليه أهل الجاهلية. طيب، المسألة 14 بعد 100: كتمان الحق مع العلم به. مراده أن أهل الجاهلية يكتمون الحق مع العلم به، لكن المؤمن لا يكتم الحق، لأن النبي صلى الله عليه وسلم بيّن فضل الدعوة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والنصيحة إلى غير ذلك، فأنت لا تكتم الحق. لكن اليهود كتموا الحق، الذين أتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. فهذه خصلة من خصل اليهود، لأنهم أصحاب أنا وطمع وكذب ومصالح شخصية، فيكتمون الحق لحسد في قلوبهم وأغراض دنيئة. كذلك الشهادة الحق لا تكتم، يعني بعض الناس يعلم أن الحق لفلان ويطلب من الشهادة فيكتم الشهادة، والله عز وجل يكتمها فإنه آثم قلبه. كذلك العلم، هذا ما عندك علم لا تكتمه، بينه بالطرق المشروعة المتاحة التي لا تخالف أنظمة ولا تخالف تعليمات، حتى بإذن الله جل وعلا ينتشر الحق ويقبل. طيب، المسألة 15 بعد 100: قاعدة الضلال، وهي القول على الله بغير علم. نسأل الله العفو والعافية. يريد المصنف أن يبين أن أهل الجاهلية لا يتورعون بالقول على الله بغير علم، ما عندهم مشكلة، يفتي، يحدث، يأتي بحديث مكذوبة، أحاديث موضوعة، المهم أن يشتهر وينتشر وأن يتبع وأن يكون له طلاب وأن يكون له أتباع، وهم كبيرة من كبائر الذنوب. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. فإذا ذلك جعل القول على الله فوق الشرك بالله جل وعلا، فلا أحد يقول على الله أو هذا حكم الله أو تفتي بغير ما أنزل الله عز وجل أو بغير علم، فينتبه لمثل هذا الأمر، لأن أصبحت الفتوى الآن سائغة في وسائل التواصل بل حتى في مسائل تعرض على سماحة المفتي وعلى كبار العلماء فيتوقفون فيها، ثم يأتي هذا ويفتي بالفم المليان. نسأل الله العفو والعافية. وهذا من الجرأة على الله بأن يقول على الله ما ليس له به علم. طيب، المسألة 16 بعد 100: التناقض الواضح لما كذبوا بالحق، كما قال تعالى: بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. مراد المصنف يبين أن أهل الجاهلية تتناقض أقوالهم وتتضارب، أقوالهم ليست على وتيرة واحدة، لأن ما يبقى على منهج ولا مستقى من كتاب ولا من دليل ولا قائمة على برهان ولا على حجة، إنما هي على الآراء وعلى ما يشتهون. اليوم له قول وبكرة قول يناقض قول هذا، اليوم له فعل وغدا له فعل
يضارب قوله أو فعله السابق. لكن الإسلام لا، لأنه يخرج من كتاب واحد ومبني على حق ومبني على يقين وعلى أدلة وعلى براهين. المسألة 17 بعد 100 الإيمان ببعض المنزل دون بعض. ومر معنا في المسائل السابقة أنهم يؤمنون ببعض الكتاب ويكفرون ببعض، بينما يجب الإيمان بما أنزل الله عز وجل جملة واحدة، لا نأخذ ما نشتهي وندع ما نشتهي، فهذا ليس بشأن أهل الإسلام ولا بأتباع النبي صلى الله عليه وسلم، إنما هو شأن أهل الجاهلية. المسألة 18 بعد 100 التفريق بين الرسل. يقول الله عز وجل: قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. لا نفرق بين أحد من الرسل، فالإيمان بالرسل هو أحد أركان الإيمان الستة. فلو كذبنا بموسى أو كذبنا بعيسى أو كذبنا بداود أو كذبنا بأي نبي من الأنبياء فأنت كفرت بهم جملة وكذبت بهم جميعهم. فالمسلم كما وصفهم الله عز وجل: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه المؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. لكن اليهود يقولون لا نؤمن إلا بموسى، النصارى يقول لا نؤمن إلا بعيسى. لكن أصحاب محمد وأتباع محمد صلى الله عليه وسلم نؤمن بأنبياء الله جميعهم، منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك، فنؤمن بهم على أعيانهم وبأشخاصهم التي ذكرت في القرآن وبهم جملة. فهذا أصل من أصول الإيمان. المسألة 19 بعد 100 مخاصمة فيما ليس لهم به علم. مراده أن يبين أن أهل الباطل أو أهل الجاهلية يحاجون بالباطل، ما عندهم علم لكن مع ذلك يحاجون. يعني تخيل أنت في مسألة من المسائل ما عندك فيها علم ولا تعرفها وأول مرة تمر عليك، ومع ذلك تنبري لها وتقررها وتجيب أدلة وما عندك علم، أول مرة تسمعها. لا ينبغي تروح تراجع المسألة، الأدلة، أقوال العلماء، الاعتراضات، الاستشكالات، الاستشهادات، ثم تتكلم لأن عندك علم. لكن لا، الجاهلية لا، يجادلون يخاصمون فيما ليس لهم علم، بل كذبوا بما لم يحيطوا به علما ولما يأتيهم تأويله. فينتبه، لا يدخل الإنسان في أمر من الأمور إلا عنده علم، ولا ينكر شيء ما عنده فيه علم. لا تدخل في أمر من الأمور إلا عندك فيه علم، ولا تنكر شيء ما عندك فيه علم. قد يكون اللي نقل لك هو الحق، هو الصدق، فتنكر معلوم من الدين بالضرورة فتهلك، نسأل الله العفو والعافية. المسألة 20 بعد 100 دعواهم اتباع السلف مع التصريح بمخالفتهم. وهذه مرت معنا أنهم يقولون نحن نتبع إبراهيم عليه السلام، ومع ذلك ما يحجون ولا يطوفون بالبيت وما أشبه ذلك، يتركون بعض مناسك الحج. هم كذلك يقول نحن على منهج السلف، لكن مع ذلك عندهم مخالفة لمنهج السلف، فيقول نحن على منهج السلف في التأويل في الصفات وفي الأسماء وما أشبه ذلك، لكن مع ذلك لما تتأمل في حقيقة قولهم وإذ به ينسف منهج السلف من أصله. فكل من ادعى أنه على مذهب السلف أو منهج السلف، هل تكون دعوة صحيحة؟ لا تكون دعوة صحيحة حتى تعرض هذه الدعوة على كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. طيب، المسألة 21 بعد 100 صدهم عن سبيل الله من آمن به. صدهم عن سبيل الله من آمن به. يريد أن يبين المصنف من هذه المسألة أن من صفات أهل الجاهلية الصد عن سبيل الله، فهم يصرفون الناس، يعني الصد عن سبيل الله بمعنى صرف الناس عن الدخول في دين الله جل وعلا. يبذل الغالي والنفيس في أنه يصد الناس عن دخول الله، عن الدخول في دين الله جل وعلا، أو عن اتباع سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم. وهذا لا زال في الأمة الآن، تجد اليهود يصدون، النصارى يصدون، أهل الجاهلية يصدون عن دين الله جل وعلا، فلا يزال هناك من ينبري للصد عن سبيل الله وعن الدخول في هذا الدين الحق. ولا شك، لأن الله عز وجل قال ودوا لو تكفرون ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. فالمهم أيها الأحبة أن يعلم المسلم أن أصحاب الجاهلية وأهل الجاهلية قديما وحديثا يصدون عن سبيل الله بكل ما أوتوا من قوة،
وسخروا أعلامهم وإعلامهم وأقلامهم وكل ما أوتوا في الصد عن سبيل الله جل وعلا. طيب، المسألة 22 بعد 100 مودتهم الكفر والكافرين. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم. تولي الكفار مسألة خطيرة، والتفصيل فيها يا الأحبة إذا كان يتولاهم ويحبهم لأجل دينهم فهذا إيش؟ كفر مخرج من الملة. إذا كان يحبهم لأجل ما هم عليه من شرب خمر وما عندهم إقامة حدود وما عندهم هذه العبادات، ما عندهم صيام، ودينهم يفعلون ما يفعلون يتركون ما يتركون، لكن حين في الإسلام لا، مقيدون. لو زنيت ترجم أو تقتل، لو شربت خمر تجلد. قال يا أخي دين اليهود والنصارى والله هذا دين ممتاز، والدين يهودي ونصراني في قراءة قلبه وكذا أو نفسه أو تصرح بها، هذه خطيرة. حبهم لأجل دينهم هذا كفر. أما لو حبهم لأجل دنياهم فهذا ليس كفر، إنما هو من كبائر الذنوب. يحب لأجل مصلحة دنيوية أو ما أشبه ذلك لا، فالكافر لا يحب ولا يوالى، ومع ذلك لا يعتدى عليه، إما أن يكون معاهد أو ذمي أو مستأمن، فهؤلاء لهم أحكامهم ومعروفة ومفصلة في كتاب الله جل وعلا. لكن المهم ألا نحب محبة قلبية، لا نميل له، لا ننجذب إليه، لا نقدم على مسلم، لا نرفع فوق قدره، لا يدعى بأسماء فيها تفخيم وتعظيم وما أشبه ذلك، وفي نفس الوقت لا يعتدى عليه ولا يسرق ولا ينهب، بل ندعوهم ونحببهم الإسلام لعل الله جل وعلا أن يهدي قلوبهم. طيب، عندنا المسألة 3 والرابعة والخامسة والسادسة والسابعة والثامنة والعشرون بعد 100 العيافة والطرق والطيرة والكهانة والتحاكم إلى الطاغوت وكراهة التزويج بين العيدين. كل هذه من أعمال الجاهلية وفيها لا زال في الأمة. فالعيافة زجر الطير، فهم يزجون الطير، الراحمين قالوا هذا سانح، الراح السار قالوا هذا بارح، يتشاءمون بالطيور. فهذا أيضا من أمور الجاهلية لا تنفع ولا تضر. توكل على الله عز وجل، أبذل الأسباب واعتمد على الله عز وجل وفوض أمرك إلى الله وامضي في ما تريد. الطرق يخطون في الأرض عند المشعوذين، يعني يخطون في الرمل ويقول سيحصل كذا وسيحصل كذا ويخبرون بمغيبات، وهذا أيضا من فعل الجاهلية. التحاكم إلى الطاغوت، وهذا هو واضح، يعني يتحكمون إلى غير الكتاب وإلى غير السنة، أعراف، عادات، تقاليد، آراء تخالف كتاب الله جل وعلا، ويضربون بكتاب الله وبسنة النبي صلى الله عليه وسلم عرض الحائط. فهذه مصيبة من المصائب وجاهلية من أمور الجاهلية. طيب، كذلك كراهة التزويج بين العيدين، يقول لا نزوج بين عيد الأضحى ولا عيد الفطر. ليش؟ قالوا لأننا نتشاءم، هذا لأنه من التشاؤم المذموم، يعني نوع من الطيرة. قالوا الزواج بين عيد الفطر والأضحى يعني زواج شؤم، يحصل فيه طلاق، يحصل فيه فراق، يحصل فيه مشاكل زوجية، هذا من التشاؤم الذي نهينا عنه. طيب، إذن أيها الأحبة هذه المسائل التي ذكرها الإمام المصنف رحمه الله في هذا المتن المبارك وفي هذا الرسالة يعني الموجزة، ومع ذلك يعني تجد هذه المسائل يعني اختارها المصنف رحمه الله بعناية، دقق فيها وعرضها على حال الأمة في زمانه واستقاها من الأمة قبله، فخرجت هذه المسائل في هذه الحلة المباركة. فالواجب علينا أن نتدارسها وأن نحذر منها. عرفناها لنعمل بها ولا لنحذر منها؟ لنحذر منها. فإذا حذرت منها أن تعرف بإذن الله عز وجل التوحيد، أن تعرف الآن التوحيد ومعنى التوحيد وأحكام التوحيد وأقسام التوحيد وما يتعلق بمسائل التوحيد حتى تضع قدمك على أرض صلبة. ثم أيضا اعرف الأشياء التي تناقض هذا التوحيد حتى لا تقع فيما وقع فيه أهل الجاهلية بإذن الله جل وعلا. طيب، أختم بمسألة، وهي بعد أن عرفنا أن هذه مسائل جاهلية ورأينا أن من بعض هذه المسائل وقعت فيه فئام من الأمة، ونسمع الآن من يقول أن الناس في جاهلية، وجاهلية اليوم وجاهلية القرن 20 وجاهلية كذا. فهل هذا الإطلاق صحيح ولا ما هو صحيح؟ غير صحيح. نعم، من قال الناس الآن في جاهلية فكلامه غير صحيح، أو
يألف كتاب جاهلية القرن العشرين أو جاهلية القرن المعاصر، هذا ليس بصحيح. لماذا؟ لأن هذا جحود لرسالة النبي صلى الله عليه وسلم وجحود للقرآن، فإطلاقه ما يجوز، لأنك تقول إن القرآن ما نفى هذه الجاهلية والرسول صلى الله عليه وسلم ما نفى هذه الجاهلية. لكن لو قلت نعم في أمة محمد صلى الله عليه وسلم من أمور الجاهلية كذا وكذا، أو في فلان من أمور الجاهلية كذا وكذا، هذا لا حرج. أما نحن نعمم ونقول مجتمع جاهلي فهذا ما يجوز، وفيه جرأة على الله عز وجل، وفيه جحود لنزول القرآن ورسالة النبي صلى الله عليه وسلم. لكن كما مر معنا في أمور من أمور الجاهلية لا زالت في أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فتقول من أمور الجاهلية في أمة محمد صلى الله عليه وسلم كذا وكذا كذا وكذا. فهذا ما تيسر قوله وجمع في هذا الدرس المبارك. وأسأل الله جل وعلا أن يتقبل منا ومنكم صالح القول والعمل، وأن يتجاوز عن الخطأ والزلل، وأن يجعل ما قلنا حجة لنا لا علينا، إنه سميع قريب مجيب. شكر الله لكم حضوركم واستماعكم وإنصاتكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.